يعني في ماريونيت، يعني مع الاسف في مسرح الدمى، عم نعيش مسرح الدمى نحن. هذا مسرح الدمى موجود بكل المهن، يعني مش بمهنه واحدة، كل المهن. كركوزات، في كركوز عواض شامي، في ماريونيت روسي، في هاي اللعبة الموجودة، يعني كله هيك مع الاسف هذا الواقع.